ووحيدا عاد الربان إلى الميناء المهجور منكسرا مخذولا. قد سرق الموج قصيدته الحبلى، واغتال الإعصار الأهوج كل أمانيه، فحطم أكؤسه ورمى للبحر بقيثارته، وطوى أشرعة العمر وعاد وحيدا مخذولا. يجتاز السور الخشبي المتداعي حول حديقته المنسية، يدخل غرفته المرمية عند تخوم البحر فيملأه حزن وحشي، وبقايا عطر تركته هنا في ألواح الجدران. يتطلع بضع شموع مطفأة، باقة آس ذابلة فوق كتاب نسيت أن تطويه. حبيبي مد يديه من الشباك فأنت أحشائي، قمت لأفتح لحبيبي فتقطر من يدي العطر على الأقفال. حين فتحت الباب تحول عني ومضى، خرجت نفسي إثر حبيبي، صحت عليه فما كلمني. عيناه تجوبان زوايا الغرفة والجدران، يتوقف عند تصاوير مسحت أيدي السنوات ملامحها، إلا من وجه تغمره الطيبة كان ملاذا يأويه إذا أتعبه الترحال، ونجما يهديه إذا ضيعه البحر. وكان مرتعشا محموما يترنح في مشيته نحو سرير غادره الدفء، فينهار عليه ويبكي يبكي يبكي حتى يغلبه النوم، فتحمله آلهة الفجر إلى أرض الأحلام، لسواحل يغمرها الضوء الساطع، وأسود يافعة تتقلب في كسل فوق سهول لا حد لها، تسبح في مملكة الخضرة. يستلقي عريانا في الرمل الساخن، والبحر الساجي يبسط زرقته ويصيخ السمع، فيسكره هذا الصمت ويرجعه نشوانا لطفولته، يمنحه الدفء ويمسح دمعته ويواسيه، يغسل صدأ الأيام. ينهمر الضوء من الشباك كشلال من بلور يسقط فوق العينين ويوقظه، يجلس منتصبا يستذكر رؤياه، فتزحف فوق الشفتين ظلال البسمة في وجل. يخرج للشمس فيدهشه أن ورودا حمراء تراقص في شرفات حديقته، يتساءل عمن يرعاها فتجاوبه ضحكات صغار يقتحمون المركب في صخب ويغنون أناشيد البحر الأبدية. يستوقفه وجه صبي ليس كباقي الصبية، مقداما يمسك بالصار ويغني: هلا هلا شدوا أيديكم، هلا هلا لن يهوي المركب، هلا هلا في البحر الغاضب. يتأملهم يضحك ملء القلب وينسى شيخوخته، يتقدم
يمسك أيديهم ويعلمهم أول درس في الإبحار: لا تهجر جزعا مركبة لم تغرق بعد، ولا ترمي إلى الأسماك قلائدك المسحورة، لا تهرب. قد يتحطم صدر البحار ولكن لن يهزمه موج أو إعصار.